سارة، والنهارده ماما معاكم هتعمل طريقة الكنافة من اتوال. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل الكنافه بتاعت اتوال اللي مجننه الملايين دي، عشق السنين لكل الناس. بسيطه جدا وحاجتها مش مكلفه خالص خالص خالص، ولكنها بره غاليه. هنعمل ايه؟ لازم تكون عندك كنافه زي دي متفرزه في الثلاجه في الفريزر قبلها بيوم، عشان هنفرفتها كده اهو تتفرفت معانا. لازم تفرفتيها كويس قوي قوي قوي، صغير جدا. طبعا نسيت اقول لكم ان الكنافه عشقها السمنه زي ما ساره قالت لكم قبل كده، بس انا مش حابه احط سمنه، ما بحبش احط سمنه على حاجه كتير. فانا النهارده هنعملها بزيت ذره عشان تبقى خفيفه كده على المعده بعد الفطار، ما تبقاش ايه تقيله. حاولي تفرفتيها جامد قبل ما تفك من الفريزر، لانها لو فكت مش هتتفرفت معاكي، لو فكت من التلج اقصد. دي اول خطوه معانا، احنا فرفتنا الكنافه اهي. معانا نص كوبايه زيت ننزل عليها بالكنافه. هنحمرها لغايه ما تاخد معاها لون ذهبي، مش عايزين بس انها تاخد ايه، لون اغمق، يعني يكون لونها ذهبي كده جميل. كده انا شربت الكنافه كلها في نص كوبايه الزيت اللي انا حطيتها. طبعا لو حابه تحطيها في الفرن في صينيه عادي، دخليها في الفرن عادي تبقى احلى برضه. طول ما انت واقفه قلبي فيها عشان ما تتلفش معاكي من تحت. لو حطيتيها في الفرن كل دقيقتين تفتحي عليها وتقلبي. اللون اهو كده يا جماعه بقى ذهبي معانا. لو حابه تحمريه اكتر من كده حمري، بس هو كده ايه معقول جدا يعني اللون. يلا يا ساره نحضر بقى بقيه الحاجه. هنديها معلقتين سيرب او شربات. ده شربات عندي كان معمول بتاع الكنافه اللي قبلها. هو المفروض ان هو يكون تقيل، شرباتها لازم يكون تقيل. بنحط ليه شربات؟ عشان تتمسك مع بعض، الكنافه تمسك مع بعضها وما تفكش. معلقتين 3 بس بالكتير، ما تحطيش اكتر. ولو حابه تحطي سكر بودره حطي. خلاص يا حبايبي كده معانا الكنافه بردت اهي. هنحط بقى، هنعمل الطبقات بتاعتنا. هنبدا، انا ما قلتلكمش انا هعمل بايه. انا مش هعمل النهارده بالمانجا، انا هعمل بالنوتيلا وهعمل بالفراوله، بصوص الفراوله. النوتيلا دي ساره كانت عاملاها قبل كده اهوت، هسيبه لكم في الوصف، صندوق الوصف تحت. نحط النوتيلا. اول طبق معانا النوتيلا. نحط بزياده شويه عشان هي الطبقه الاولانيه دي بتبقى هي اللي بتدي الطعم. ما عندكيش القالب دوت، القالب ده مخصوص للحاجات اللي زي كده. انت تعملي حاجه بشكل تاني، ما عندكيش الفورمه دي، ممكن تعمليها بايركس عادي او بطرمانات او كاسات او اي اللي عندك متوفر. وسويها كده بالمعلقه عشان السمك يبقى متماسك معانا ومتساوي. يبقى احنا عندنا حطينا طبقه النوتيلا من تحت وطبقه الكريم شانتيه. اللي بقى اللي هنحط الابيض اللي هو بصوص الشوكولاته، بصوص الفراوله عفوا. هنحط الاول طبقه الكريم شانتيه. بصي انت ممكن تحطي بطريقه عشوائيه وبعد كده نظبطها بالمعلقه عادي، يعني مش شرط انك انت تعملي تساوي. بعد كده بتظبطيها بالمعلقه تتظبط عادي. النهارده زي ما قلت لكم مش هعملها بالمانجا، هعملها بصوص الفراوله. طبعا ننزل كده حوالين الاطراف عشان تبان من بره. طبعا ميزه الحاجه الشفافه دي انك انت بتبيني الطبقات منها، بتبان. فتحاولي تحطي كده على الاركان عشان خاطر تبان الطبقات اللي انت عاملاها. هتطلع لذيذه جدا، لذيذه زي المانجا بالظبط. واحلى النوتيلا من تحت والكريم شانتيه من فوق بتاعها. وهنا عملنا الكريم شانتيه الابيض وعملنا صوص الفراوله او البودنج بتاع الفراوله. كده هنجيب بقى ايه طبقات الكنافه اللي احنا حمرناها بردت معانا زي الفل. هنحط بقى الطبقه بتاعتنا. هنبدا نحط الكنافه اهو فوق الفراوله. هنفرد بقى من فوق طبقه الكريمه اللي باقيه. الناحيه الثانيه هنحط برده الكريمه البيضاء.
الاخيره صوص الفراوله من فوق. كده احنا حطينا صوص الفراوله او بودنج اللي احنا رايحين. عندك بقى فراوله مقطعه شرايح زي كده، بترصيها كده كده. يا جماعه خلصنا بولة الفراوله. هنيجي بقى عند البوله الثانيه بتاعت اللي هي النوتيلا. دي يا جماعه هو صار ذوق النوتيلا بالشوكولاته. تسلم ايدك يا ساره، جميل جدا. ولو مش عندك كيس بقى بتاع الحلواني او اللي ساره عملته دلوقتي ده من ورق الزبده، ممكن تروحي تملي المعلقه وتمشيها كده ورايح جاي رايح جاي رايح جاي، هتديكي نفس التاثير اللي هي ساره عملته. اي مكسرات بقى عندك متواجده متوفره عندك تحطيها. ما عندكيش سوداني زي ما انا بحط كده وخلاص على الوش وهيقضي الغرض. الله المستعان يا جماعه. كده خلصنا وصفتنا النهارده، الكنافه بالبودنج بتاع الفراوله والنوتيلا. ولو عجبتكم الوصفه بتاعت النهارده ما تنسوش لايك والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.